حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، فيديو جديد ومقلب جديد، واخيرا بعد مرور زمان عن المقالب. كثير طلبتوا مني مقالب، بس عم بفكر دائما يكون مقلب هيك، شلون بدي اقول لكم، انه ما يبين مقلب ويكون حلو وتستمتعوا فيه وانتوا عم تشوفوه، يكون كوميدي. يا جماعة جت فكرة ببالي انه اعمل مقلب بسيوار، على اساس انا عم صور لقناتي، عم عزل المطبخ، تمام؟ انا ما already ما مصوره هذا الشيء نهائيا بقناتي الخاصة، فقلت بما انه مو مصوره، بس انه عم عزل المطبخ وكل شيء وهيك، وإذ بوقع وبيجي صوت قوي مشان اشوف ردة فعل سوار واعمل حالي اي ومي. المهم فكتير متحمسة لردة فعله شو رح تكون، وما بعرف انا شو رح اسوي، شو رح اعمل، ما بعرف. رح زبط سيناريو ببالي وانا عم نظف على اساس عم بوقع. المهم كتير متحمسة، تابعوا الفيديو الاخير ان شاء الله تحبوا. خليني هلا اروح على المطبخ اعمل معكم intro تاني على اساس لقناتي الخاصة. قبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس يصلكم كل شيء جديد، وحطوا like الفيديو، تابعوا انستغرام تيك توك وسناب شات وقناتي الخاصة بصندوق الوصف. يلا نبلش بالمقلب، let's go. على بالكم. السلام. عندي هون مي وليفة على اساس بدي اعزل المطبخ، ان شاء الله يزبط معي، بشوف ردة فعله كيف رح تكون. ولا مرة عاملة هيك نوع من المقالب، بس كتير متحمسة. يلا. مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح يكون عن تعزيل المطبخ. طلبتوا مني جيهان ما ورجيتينا فيديو تعزيل المطبخ، كيف عزلتي كيف نظفتي، بتحبوا هيك نوع من الفيديوهات. فاليوم رح نعزل المطبخ وورجيكم انا شو بستعمل ادوات التنظيف ويا. المهم قبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد، حطوا like للفيديو، تابعونا انستغرام، تيك توك، سناب شات، قناتنا العائلية وصندوق الوصف. يلا نبلش بالفيديو. اول شي يا جماعة بحط له دليل، كمان هذا المعطر جبته جديد كتير منيح بجنن من جيف. بتحطوا شوي، هذا بجنن لتعقيم البيت من الجراثيم. Yes، الخطوة اللي بعدها تحركوا كل شي مع بعض، بعدين تجي لهون وبتلطفوا. جماعة ما بعرف اترك الباب مفتوح ولا خليه مسكر، انا خايفة اذا اوقع ما يسمع صوتي. شو رايكم؟ ما بعرف، بدي اوقع وما يسمع صوتي وطلب الارض وليه؟ دليفري رود؟ دليفري؟ فأنا هيك بنظف حبايبي بالليفة طبعا والمي أهم شي. فأنا already عزلت المطبخ، بس رح أعزله مرة تانية. بتعرفوا المطبخ دايما بده تنظيف، فبما انه طلبتوا مني صور لكم عم صور. انا كمان بحب هيك نوع من الفيديوهات، بتحسي هيك بنظافة غير شكل. Yes، wow ريحة جيف هاد بجنن كتير طيبة. فبهذا الشكل حبايبي، بس هيك ما بده شيء ابدا. بعدين بجيب خرقه وبمسح الحيط هون. الشيء الحلو الحيط السيراميك فورا بتنظف. على الكرسي مشان انظف فوق كمان. آخ! أي! آخ! أي! شو في؟ زيان متت زيان. قومي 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 روحي روحي، شو في؟ شملتي مي. لك استنى، ما عمال يتحرك. ظهري ظهري، استنى. كله صرت مي. كيف وقعت؟ لك وين طلعتي انت؟ لك على الكرسي بدي انضف فوق. لك جان ايش في فوق جان؟ لك مو عم صور. لك مو هذاك اليوم كنت عم تنظفي. ايش صار هلا؟ وين عم بيوجعك؟ صار راسي عم بيوجعني كثير. اي. قومي قومي قومي. لك ما عم بقدر اقوم، يمكن شليت. قومي قومي. ما بصير، اتصل بالاسعاف. لك ايش اسعاف؟ ايش صار؟ اي راسي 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 وين كثير عم وين انضرب بيوجعني. راسك؟ ما بعرف، بالارض بالكرسي، ما بعرف. اخ راسي. ثواني ثواني، لا تتحرك لا تتحرك. سيوان ما عم بقدر اتحرك، سيوان راسي. جيهان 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 جيهان. جيهان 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 لك جيهان جيهان، صح صح جيهان جيهان صاحي جيهان تاخرها جيهان. خلي ما ضل يا الله. لك ايش صار هون؟ ليش هيك؟ والله كأني عن جد وقعت، شلون صار هيك؟ يا حبيبي تعي عمري خفت علي ولا خفت كب علي المي ولي. حبيبي يا عمري انت مش زين، ليه عم اليوم؟ خفت علي؟ شفت؟ يا جماعة شوفوا شكله، شوفوا شكله كيف عم برجف. سيار شبك يا حرام، منيح اولاد ما حسوا بشيء. شو يا عمري شبك؟ لك انا قلت صار معك نزيف لا سمح الله. وين نزيف؟ ما في دم. براسك قلتي عم بتدوخي. اي والله سوار. انا كنت بس بدي انه ما انضرب راسك بالارض شيء شو شغله. والله ما بتذكر شيء. شوفي قلبي. يا عمري انت شوفوا شكله كيف مصفر ليه؟ يا عمري صحصح خلاص مقلب. منيح اولاد ما حسوا بشيء. نحن بطلنا مقالب. ها سوار؟ اي والله بطلنا، بتذكرت انه لازم هيك نرجع لسلسلة المقالب. لمين كنت عم تتصل اسعاف؟ ما 112 بس هذا تبع بلجيكا هذا. هون عم بتصل 9 9 9. ما بعرف، لازم تحفظ لا سمح الله يصير شيء. كانوا معلقيننا بشيء مكان. ما بعرف ما بعرف، يمكن بالاسانسير. عم بدق 112 ما عم بلقط. بس شوف عم بدق على بلجيكا. انتوا لمين تيجي؟ ايش عرفني مخي وقف انا هون ببلجيكا وين؟ انا بعرف انه طوارئ 112 بس يمكن هون 9 مين؟ اجى الدليفري. يا تخيل الدليفري يجي بنص. ليش موصية انت بنص هالقصة؟ يا جماعة تخيل الدليفري كان يجي بنص المعمعة هاي، والله كان رح يخرب كل شو اسمه؟ كان رح يخرب كل المقلب. يو هون خلاص. لا انا لا محترفة، انا محترفة وجدا كمان. بس شوفوا، خلينا نشوف الدليفري يا جماعة. اديني شو جا؟ وصيت على كم غرض. والله العظيم عادي من راسي. سيوان حبيبي. بس انا الشغلة وين شلون عم بدق على 112؟ قلت لما الواحد يدخل الموقع 9 9 ما بعرف هون 9 9 9 يمكن لازم نحفظ. المهم سيوان بعتذر جدا منك، انا ما بعرف. شوف شلون بدي اطالع اسوي مشان تجي. جبت الطواية على اساس اضربها بالارض، قلت ما بتزبط، بعدين عملت هيك. يا ريت لو جبت الطواية، تضربي راسك وتدوخي على المضبوط يا جيهان. سيوان خفت علي؟ والله اني كنت خايف. لا ما خفت. والله حبيت لحد هلا مرتخين. منيح ما تزحلطت، لك منيح ما تزحلطت. لازم اعمل رياضة لاجري. خلص انا بعمل لك مساج ولا بعمل مساج وانا بعمل لك مقلب جهاز. لا طالع انا بخاف من راسك. انا بخاف من مقلبه كثير، مقلبه. معلش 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 خلص. لا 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 ماشي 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 صلحة. okay بعدين خلي يصير واحد واحد. لا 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 بعدين والله ندمتوني، عملت مقلب والله. خلص يا حبيبي شو عبالك؟ انا بتعرفي انا ما كان خايف على ظهرك وهيك، انا قلت قلتي راسي، انا عم دوخ فورا الشريط مشي براسي انه فورا انه لا سمح الله راسك نزيف داخلي، وانا بخاف من النزيف الداخلي تبع الراس للانسان يعني بشكل عام. صار معهم قبل شغله من هالشيء، اخوه توفى بهاي الطريقة. ايه الله يرحمه، اخوي صار معه نزيف بالراس، لهذا الشيء بس يقولوا نزيف داخلي وبالراس انا فورا يعني بنقطع نفسي نهائيا. ايه خلينا نرجع للتنظيف يا جماعة. سواء انا ما بعرف جيهان الارض كلها صايرة شو اسمه. هلا المقلب بصير حقيقة يا عمي، شو ودينا؟ ليه تقبلوني؟ تعي تعي تعي. سواء لو سامحتنا قدام المتابعين عشان ما يزعلوا. لا لا سامحتك، بس لازم لازم نردها بالمعروف. لا العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم يا جيهان، البادي اظلم. يا عمري سوار لساتك داخل بالصدمة، في استيقظ صحصح. كنا هيك متأملين هالمنظر والاطلالة وقاعدين بأمان الله يا جيهان، فجأة اجت جيهان عملت المقلب. على فكرة انا شفتك هلا على البلكون مروق، بس يعني اجت بوقت انه كنت شارد شارد وهيك. ايه فما استوعبت وما كنت عرفان شو بدي اعمل، فكنت شارد كثير وغير هيك المقلب يعني كثير عادي وبايخ يعني. بايخ؟ إيه اذا انا اعمل فيكي مقلب بتعرفي انا مش بايخ. شفت كيف انت هيك صرت ترجف وما عاد تعرف شو عم تعمل. عم بقول لك لاني على بلجيكا طوارئ لبين ما يجي لهون بكون متت. لا طيب الفريز صح وهنا. الو حبايبي، ان شاء الله تكونوا حبيتوا فيديو اليوم، مقلب اليوم، وتكونوا استمتعتوا. شو هي؟ يا جماعة أنا إدمان مع هي، إدمان. صار كم يوم خلصان؟ بخشت كل اذنيك. صار كم يوم خلصان، يعني أنا هيك عم بضحك وهيك بس ماني نسيانك المقلب والدنيا. إن شاء الله إن شاء الله تضل إن شاء الله تنسى نهائيا قصة المقالب يا رب. المسكينة مفكرة عزل المطبخ. الو حبايبي ان شاء الله تكونوا حبيتوا فيديو اليوم، اذا حبيتوا حطوا like، اذا مشتركوا اشتركوا بالقناة، تابعوني انستغرام، تيك توك، سناب شات، وقناتي الخاصة وصندوق الوصف، وتابعونا على قناتنا يا جماعة، وفعلوا زر الجرس مشان وقت عملنا مقلب تكونوا من اول المشاهدين، وهيك تشوفوا وضع جيهان ايش رح تولول وتصرخ وتعمل. اذا عملت مقلب رح احس فورا. انت والله ما الجيهان بتعرفي انا كيف. خلص okay، طيب ضلوا بخير، بنشوفكم بمقلب جديد. bye.